انا فنزوزتك. واو، حاجة شرفنا، bien stylée، bien sapée، حياة حلوة، صحيح صحيح. محلاك. عايشك، كثر خيرك. قل لي ايش تعمل هون؟ جينا بحذا عامك جنيجن، نحفلوها، نسمعوا موزيكا جديدة. شو اسمه؟ جنجون. لا لا لا. جنيجن. علاش جنيجن؟ تصغير الجنجون تربيجة. هيا قل لي، كلمك جنجون وقال لك راني باش نلانسي الالبوم نتاعي ولا الالبوم اسمه مديده، قداش خذيت وقت باش تفكر وتخمم باش تجي؟ طول طول اخي باهيش بالعكس. كي concurrent تاعي ويرابي وستاكي artiste كيف يصيب عليا؟ اول حاجة ماهوش rappeur ومانيش rappeur، نعملوا في بوب، في موزيكا فيها feeling، فيها احساس، وبالعكس نفرحوا. علاش؟ خاطر ماهيش، ما لازمش نغزرها. شنو قلت لي؟ concurrent؟ لا، ماهيش concurrent. علاش؟ خاطر فما des collaborations ينجموا يصيروا، خاطر فما نجم يطورني في حاجات، نطوروا في حاجات، donc ماهيش خضار معناتها مقابل خضار ولا حاجة اخرى. ما علاش سالتك؟ باش تعطينا l'image المزيانه هذه. هاي كيكا مو في بيج. سؤال فخ. فهمتي؟ هاك تحرك. ها نتبع فيك. انت بديت الاولى. انت تبع فيك. انا تبع فيك. قل لي اسم كليب، اسم الالبوم مديده، اكيد كاسم يعني تحس وين يهزك؟ مديدة نحس فيه معناتها patience، فيه صبر كلمة مديدة. مديدة فيه زاد معناتها فما حاجات nostalgiques je pense، معناتها حاجة فيها مديدة كلمة مربوطة زاد بال passé، مربوطة بالوقت، ونعرف زاد جنجون مغروم بالوقت ويغني مليح على الوقت والمناكل. donc نتخيل مديدة فيها معناها les points هذوما الكل، وهنا اليوم باش نسمعوا ونكتشفوا، متشوق برشا برجولية، ونعرف تبارك الله عليه فنان، donc ديما باش يدللنا ويطربنا. انا نورتني. عايشك حبيبتي، نورتني ووهرتني فرجك. راح خلينا نشوفوا. زدت زين تغزرني. محلينا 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 يا خويا، ربي بقى علينا الستر. عايشك عايشك. برشا حب، كملوا ما يسالش القلب. محلية. شكرا. عايشك مرحبا.